السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 14 من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتعرف على أمر من أوامر اللوبس أو الدورات، وهو أمر for next، ويقوم هذا الأمر بتكرار عملية من العمليات أكثر من مرة. فهيا بنا. for next هو أمر من أوامر الدورات أو اللوبس، ويستخدم عندما نريد أن نكرر فعل من الأفعال أكثر من مرة. وتعتمد نظرية استخدام for next على الشكل الآتي: أن نبدأ بfor، ثم نضع اسم متغير يساوي رقم بداية to رقم نهاية، ثم ننهي بnext نفس اسم المتغير. الهدف هنا أن نعطي هذا المتغير قيمة تبدأ من رقم وتنتهي حتى رقم. إذا كتبنا step أي الخطوة، في حالة أني مثلا بدأت برقم 1 إلى رقم 10، فمعناها أنني أريد أن أكرر ما بين الفور والنكست 10 مرات، من 1 2 3 إلى حتى 10. أما بفرض مثلا أنني أريد أن أكرر هذا الأمر 5 مرات وهو من 1 إلى 10، فسأكتب step 2 خطوتين، يعني أول مرة يأخذ 1، ثم ثاني مرة يأخذ 3، ثم 5، ثم 7، ثم 9، وهكذا. إذا نضع step في حالة أن الفارق في التتابع أكثر من 1. سأشرح ذلك بالتفصيل، وليكن على سبيل المثال for i تساوي 1 to 10، يبقى أنا أريد أن أسمي هذا المتغير أو أجعل هذا المتغير يساوي قيمة تبدأ من 1 وتنتهي إلى 10. فأول مرة يأخذ الآي ب1، ثم في المرة الثانية 2، ثم 3، ثم 4 حتى يصل إلى 10 تنتهي اللوب أو تنتهي الدوار. إذا الآي ستبدأ من 1 وتنتهي إلى 10. ثم قلت له أن رينج A1 select أن يختار الخلية A1، ثم قلت له أن الأكتيف سيل دوت offset 01 دوت value تساوي الآي، يعني الخلية التي أنت فيها اللي هي A1 تحرك عمود إلى اليمين وضع القيمة I أي 1 في أول مرة. next I أي الآي التالية. التحرك في هذا الأمر سنقوم بالتنفيذ خطوة بخطوة. for I أول مرة سيأخذ 1، ثم ينفذ هذا الأمر، ثم ينفذ هذا الأمر، ثم يأتي هنا يقول له next I أي خذ أي ثانية، خذ القيمة اللي بعد ذلك، فيذهب إلى الأعلى مرة أخرى ويأخذ القيمة التي بعد ذلك هي 2، ثم يقوم بتنفيذ هذا الأمر ثم هذا الأمر، ثم يأتي هنا ثم يذهب إلى الأعلى 3 4 5 ويكرر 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 حتى يصل إلى 10. فإذا وصل إلى 10 سينفذ هذا السطر ثم هذا السطر، ثم يأتي هنا يقول له اذهب وخذ الآي التي بعد ذلك، وهو يعلم أن النهاية كانت 10، ينتهي وينتقل بعد ذلك إلى الأسطر التالي. إذن هذه هي الفكرة ببساطة، وسنقوم بشرحها بتفصيل. في حالة أني بدأت برقم أعلى والرقم الذي سيصل إليه هو الأقل، يعني مثلا الآي تساوي من 10 إلى 1، ستيب ماينس 2 معناها أن أول قيمة يأخذها الآي ب10، ثاني قيمة 8، ثالث قيمة 6، رابع قيمة 4، خامس قيمة 2، ولن يتعدى 1. إذن سيأخذ هذه القيم ويضعها في الأكتيف سيل. سنقوم الآن بالتعامل مع بعض الأكواد كأمثلة على هذا الأمر. في الملف الذي أمامنا الآن معنا 3 أكواد A و B و C. في الكود الأول A for I تساوي 1 to 10، يعني الI ستبدأ من 1 وتنتهي إلى 10. range افتح قوس B ما بين علامات تنصيص and الI متغير، اغلق القوس ثم value. إذا قيمة B I، يعني أول مرة ستكون B1، ثاني مرة ستكون B2، B3، B4، B5 حتى نصل إلى 10. value تساوي hello،
سنطبق بالاف 8 for i تساوي 1 لنرى قيمة الاي. تحرك بالماوس على الاي، i تساوي 1. إذا هنا الاي تساوي 1، إذا رينج b1 value قيمة البي 1 تساوي hello. F8 بالفعل وضع في البي 1 قيمة hello. ثم أتى هنا next i. F8 ذهب إلى الأعلى، الاي ب2 الآن، الاي قيمتها ب2، الاي قيمتها ب2، إذا b2 تساوي hello. F8 نفذ ذلك في B2 ثم ذهب مرة أخرى إلى الأعلى ونزل، الآي ب3، وهكذا سيظل صاعدا نازلا صاعدا نازلا حتى يصل إلى قيمة 10. 10 آخر شيء، نفذ 10 وجاء هنا ثم خرج لأن 10 كانت النهاية، وهكذا هي فكرة تعامل الفور نيكست. إذا كتب كلمة هالو ابتداء من B1 إلى B10. سنأتي إلى الكود الثاني. الكود الثاني for i تساوي 10 to 1، وطالما بدأت برقم أعلى لابد أن أضع ستيب، لابد أن أضع ستيب حتى لو كان التغير خطوة. فهنا ستيب -1، يعني يبدأ ب10 ثم ينقص 1 ثم ينقص 1 ثم ينقص 1. إذا سيبدأ من 10 حتى 1، وبالتالي ستكون دي 10 سيبدأ بدي 10 ثم دي 9 ثم دي 8. لننفذ بإف 8. بدأ بدي 10 9 8 7 6 وهكذا حتى يصل إلى 1. كود C for i تساوي 50 to 1 step -2. إذا سنبدأ ب50 ثم بعد ذلك ستكون القيمة 48 ثم بعد ذلك 46 ثم 44 وهكذا. range E and I يعني E 50 value تساوي الI، سيضع قيمة الI، لن يكتب كلمة، سيضع قيمة الI التي سيأخذها. هيا بنا ننفذ ب F8. هنا أخذ الI ب50، عند ال E50 value سيضع قيمة ال50. نذهب بالفعل، نفذ 48 46 44 42 40 وهكذا حتى يصعد إلى أن يصل إلى 2، لن يتعدى 1. لنتعمق أكثر في الكود ونرى الكود الموجود في الدي. بفرض أني في CRR، لو تذكرنا هذا المثال، أنا أريد أن أبحث عن 7750، عن هذا الرقم أو هذه الوثيقة. لنرى هذا الكود. for t تساوي 3، أي ابدأ من أول 3 2 ثم وضعت هذا الأمر أخذنا هذا الأمر قبل ذلك. worksheets CRR range يبدأ من A1 وحتى range A3 end XL down ينزل إلى الأسفل إلى النهاية count ما بين قوسين count، أي عدد الخلايا ابتداء من ال A1 وانتهاء لآخر قيمة. إذن سيبدأ من 3 وينتهي عند آخر رقم. ماذا سيفعل من أول هنا حتى هنا؟ if worksheet CRR إذا كانت sheet CRR range B3 يعني عندما تأخذ ال B3 value
قيمة البي 3 إذا كانت إذا كانت قيمة البي تي البي 3 ثم البي 4 ثم البي 5 ثم البي 6 حتى تصل للبي 13. إذا كانت البي 3 تساوي 7750 إذا المفروض أن يكون هذا في سطر واحد. لاحظوا هذه الملاحظة، تركت مسافة ثم وضعت الشرطة السفلية. هذه الحركة تتم إذا أحببت أن تكمل نفس السطر في سطر جديد دون أن يكون هناك مشكلة. يعني المفروض أن هذا السطر بهذا الشكل. then هكذا، ولكنه طويل. then إذا الورك شيت CRR رينج بي 3 انتيريور كلر. إذا وجدت 7750 غير اللون الداخلي إلى اللون الأصفر، ولكن لأن السطر طويل وأحببت أن أقسمه على سطرين، إذا فعلت ذلك هكذا سيعطيني خطأ عندما أنفذ، لأنه يجب أن أضع هنا end if كما علمنا سابقا، ولكن لأجعله في نفس السطر أستطيع أن أترك مسافة ثم الشرطة السفلية سيعتبر أن هذا نفس السطر، سطر واحد. ثم next t نطبق ب F8 for t تساوي 3 سيبدأ ب3. هنا التي قيمتها 3، إذا بي 3 value يساوي 7750. سيبحث عن البي 3 ليرى إذا كانت تساوي 7750. لا، وبذلك ذهب إلى next t على طول، ذهب إلى الأعلى. التي الآن بكم؟ ب4. 4 ليست أيضا كذلك، لا 5 لا 6 لا 7 نعم 7 نعم، لأنه 7 وجد 7750 ففعلا ذهب إلى هذا الأمر. ورك شيت CRR رينج بي 7 اللون الداخلي اجعله أصفر، بالفعل جعل اللون أصفر ثم ذهب ليكمل بقية الجدول. سيظل هكذا حتى ينتهي إلى آخر صف. إذا قمنا هنا باستخدام الفور نيكست للبحث في جدول عن قيمة معينة ثم تنفيذ شيء معين على هذه القيمة. أعتقد أن هذا سيفيدنا إن شاء الله. الحلقة القادمة بإذن الله سنقوم باستخدام هذا النموذج في برمجة الزر Edit، حيث أنني أريد أن الضغط على الزر Edit Item عندما أضع رقم هنا وأضغط على Edit Item أن يأتي بجميع المعلومات الخاصة بهذا الرقم الذي أبحث عنه أو الذي كتبته هنا، ويضعها لي أمام السبجكت والتايب والديت. سيملأ هذه الفراغات. إن شاء الله الحلقة القادمة بإذن الله سوف نقوم بعمل هذا المثال عمليا. إذا هذه طريقة باستخدام الفور والإف في كيفية البحث داخل جدول من الجداول على شيء معين، ثم نقوم بتنفيذ بعض الأشياء على هذا المكان أو هذا الشيء الذي تم البحث عنه. وبهذا نصل إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله. نستودعكم الله ونراكم على بركة الله.